في العيلة هي أساس ويمكن أساس لكل شيء، ولذلك مسؤوليتنا ببيوتنا الآباء والأمهات إذا ربنا رزقنا أولاد مسؤولية كثير كبيرة. مثل ما بتعرفوا بهالأيام بالعالم كله صاير في تخبط، وصارت القيم والمبادئ والأخلاق وللأسف عم تتساقط، وصار في كثير من هالمبادئ الجديدة عم تجي تتسرب لبلادنا شوي شوي، عم تجي أيضا لبلادنا هالعادات الجديدة والأعراف الجديدة. ومن أولى الأمور اللي عم تحارب في هذا العالم هي العائلة. فيكم تعرفوا أنه في بلدان كثيرة وللأسف هذه الدول شرعت مبادئ جديدة وقوانين جديدة بتمس العائلة في الصميم. وللأسف أكثر أنه في بعض كنائس، بزعل أن أقول هيك بس هي الحقيقة، في بعض الكنائس ما منوافق على هالشيء أبدا أيضا بدأت كأنه توافق على أمور من هذا النوع، وهذا غلط كتير كبير ما في شك. المسيحية بنعرفها وبنعرف بماذا نؤمن، الكتاب المقدس بنقراه وكلمة الله بنقراها، وبنعرف كل مبادئ وقيم وأخلاق حياتنا في المسيح يسوع. ولذلك العديد من البلدان بيعلموا الأولاد بالكتب التعليم في المدارس بالابتدائي وقت بيحكوا عن العائلة. مثلا أعطيكم مثال واحد، صاروا بيقولوا وضعوا في الكتب بيعلموا الأولاد الصغار بتقول أب رقم 1 وأب رقم 2، ما في بابا وماما، لأنه ممكن يكون الأبين الأهل من جنس واحد إن كان 2 ذكور أو 2 إناث. وصلنا لهون وصاروا عم يتربوا الأطفال في كثير من المناطق بهذه العقلية وبهذه التربية. ولذلك ننتبه على هذا الأمر يا أحبة، عيالنا، تربيتنا ببيوتنا لأولادنا ولأطفالنا. وللأسف أحيانا عم نعرف وعم نسمع هنا وهناك ممارسات لا تليق وأحيانا، وهذا الشيء بيزعل من أولادنا، وهذا لا يليق أبدا لا بعائلاتنا ولا بأخلاقنا ولا بقيمنا ولا بالأصالة اللي ربينا عليها ولا بالمبادئ اللي بنآمن فيها بحياتنا بالمسيح يسوع. الرسول بولس مثلا يقول أنه المرأة تتقدس بتربية أولادها. مسؤولية كثير كبيرة على عاتق الأهل، الأب والأم، يكونوا النموذج الصالح لأولادهم ويربوا أولادهم وينشئوهم على الإيمان وعلى التقوى. للأسف نقرأ هون وهناك وبنسمع هون وهناك في كل أنحاء العالم صارت عم تصير أحداث وعم تصير علاقات وإلى ما هنالك أبدا لا تنتمي إلى المبادئ وإلى القيم وإلى الإنسانيات بشكل عام، حتى لو ما نو مسيحي، في مبادئ وقيم وضمير ووجدان عند كل البشر. نطلب من الرب أنه يعطينا القوة جميعا أنه تكون عيالنا هالعيلة المسيحية اللي ننشأ فيها وننشئ أولادنا على الإيمان وعلى الأخلاق وعلى العلم وعلى الثقافة وعلى كل شيء صالح
وليس على ممارسات شاذة تحت مسمى الحرية. شو الحرية؟ الواحد بيعمل شو ما بده؟ كيف الحل؟ فمشان هيك علينا انه ننتبه، نتحلى دوما انه ننقل لاولادنا الشيء اللي تعلمناه من ابائنا ومن اجدادنا، ويكون عندنا الثقة ملموضة، او العادات اللي بتسري في العالم هي اللي تسيطر علينا ونحن نستحي ونخجل ولازم نصير نعمل مثلها. لازم يكون عندنا الثقة بنفسنا انه نحن اللي عم نعمله هو الصح. لازم ليش؟ ما الآخرين بيتعلموا منا هالأمور الصح وهالآداب وهالأخلاق والاحترام والعائلة. نحن بالنسبة لنا كلمة بابا وماما وأخي وأختي وستي وجدي كل هالمفردات هي كلمات مقدسة بالنسبة لنا، مقدسة، ولذلك علينا يا أحبة أنه نحافظ عليها ونصلي دوما أن الرب يعطينا القوة لنبقى على الإيمان المستقيم. بيقول يروا أعمالكم الصالحة ويمجدوا أباكم الذي في السماوات.